أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قاف لام پیش قل همزة زبر قل عين واو پیش عو قل أعو ذال پیش ذو قل أعوذ با زیر بی قل أعوذ بی را با زبر رب قل أعوذ برب با نون زیر بن قل أعوذ برب نون ألف زبرنا قل أعوذ برب الناس سين زير سي قل أعوذ برب الناس ملك الناس ميم زبر ما لام زير لي ملك كاف نون زير كن ملك نون ألف زبرنا ملك الناس سين زير سي ملك الناس إله الناس همزة زير إي لام كرا زبر لا إله نون زيرهن إله نون ألف زبرنا إله الناس سين زير سي إله الناس من شر الوسواس الخناس ميم نون زير من شين را زبر شر من شر را لام زير من شر واو سين زبر وس من شر الوس واو ألف زبر و من شر الوسواس سين لام زير سل من شر الوسواس الخانون زبر خن من شر الوسواس الخن نون ألف زبرنا من شر الوسواس الخناس سين زير سي من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس همزة لام زبر لام زبر لا ألا ذال يا زي الذي يا بيشيو الذي واو سين زبر وس الذي يوس واو زيروي الذي يوسوي سين بيسو الذي يوسوس فيا زير في الذي يوسوس في صاد بيسو ضاد صاد بيسو دال واو بيش دو صدو را نون زر صدور نون ألف زبرنا صدور سين زير سي صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ميم زير مي نون لام زبر نل من الجيم نون زير جن من الجن نون زبرنا من الجن تا زيرتي من الجنة واو نون زبر ون من الجنة ون نون ألف زبرنا من الجنة والناس سين زير سي من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس
الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اس کو ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں اس طرح. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.